هذه في خاطر الحباب اللي يحبونا ويسالوا علينا من بلاد البلاد، سواء في أرض المهجر أو داخل المغرب. تحياتي لك يا الحاج محمد، الحاج أحمد، والله يرحم خيه، في خاطر كل فرصة اللي حيينا واحد واحد أينما كانوا. تحية لك يا الحاج صالح، وفي خاطر الناس اللي يحبونا المغاربة، وفي خاطر ولاد بلادي الشرف ولاد سيدي علي بن سامح، وفي خاطر وليدة ولاد عمر والسكان إقليم توريد أينما كانوا، وفي خاطر سكان جرادة في طوع الشرف ولاد سيدي علي. شيء الله يدعوة الخير. قصيدة اليوم اللي غادي نقول فيها مال لساني، مال نهايج بكلامه قاسي وقصاوت وتغيظ الأحباب، هو من جسدي لابد اللومه وليها يا لسان انت يا عطاب. ما فيك عظم يجرح لحمه، وما ظنيت حرام لحبيبك عطاب. مرة تكون عسل يخرج من فمه، مرة مرار وكلامك صعاب يا لساني. ما لساني هايج بكلامه قاسي وقصوت وتغيظ الحباب. ما فكرت ما قلت الحباب تلومه، وما عندك ضمير ولا عقلك خاب. ما فكرت ما قلت الحباب تلومه، وما عندك ضمير ولا عقلك غاب. الحبيب اللي كان يحكي لي همه جفلته وراه عمره ما ينصاب. ينعس الشليل حبيبه يا حلمه، ومن هذاك لذاك يحكي له المكتاب. ماني شي قاضي لساني نحكمه ونسجنه بين سناني يا الحباب. وما لساني هايج بكلامه قاسي وقصوته تغيظ الحباب. ماني شي قاضي لساني نحكمه نسجنه بين سناني يا الحباب. ماني شي قاضي لساني نحكمه ونسجنه بين سناني يا الحباب. الواجب يأديه ويخلص صومه، ويعتذر ويقول المؤمن مصاب. الفارس يسير عوده بالجامو، والحمام حمام ما يشبه الغراب. الفارس يسير عوده بالجامو، والحمام حمام ما يشبه الغراب. واللي لسانه شوك لابد يندم، ولو يقول الصح شعار وكذاب. قبل تهدر يا لساني خمم، وحروفك رتبهم تجلد الكتاب. قلبي ولساني بسلاح يعدم، وجرحوا الغزال قطعة الجواب. تغير حالي وزاد عليها الهم، والطير إلى طار لازم له العقاب. هذا زهري وسعدي من عدم، ومن صغري محروم يفهموني القراب. ومالك يا لساني هايج، لساني هايج بكلامه قاسي وقصوته تغيظ الأحباب. هو من جستي لابد اللومه وليه يا لساني يطلع الطاب. هذا في خاطر الأحباب اللي يفهموا المعنى، في خاطر الناس المعقولين، في خاطر سيدي ربي اللي يستر ما يفضح. في خاطرك أخويا سعيد شافي وجميع الشعارة، في خاطر أبو مدين، في خاطرك يوسف من ناحية التل حتى باري أو حتى إسبانيا، في خاطر جميع الحباب اللي يحبونا من عند خوكم أحمد السامحي دائما. تحياتي للجميع. هذه في